السلام عليكم يا الحباب زوج اللون. ولا اليوم جبت لكم الوصفة سلطة بنينه كتقدروا ديروها في الشهر رمضان ان شاء الله. واش درت هنا المقادير؟ هنا شديت سلطة نقطعها كشوي شوية نحطها في الطبسي للتقديم. تكوبي على salade النيس شوية la sauce نديرها شوية صلصه في الفوق. هنا راني شديت شوية زروديه râpée، طوماطيش مقطعه شوية شوية، لازم تقطعوا الخضرة مليح شوية شوية. شوية قطعت شوية سلطة، شوية فلفل احمر، شوية البصل خضر ولا البصل يابس كيف كيف. درت قطعت شوية الخيار تقطعوها هكا قطع صغيرة. درت شوية الكرنب الاحمر، درت شوية maïs تاكي coupé دوك الخضرة كويس سعامت ال maïs، طوماطيش، ال concombre، البصل، عيني تسعمت. دركا نوجدو صلصه. هنا درت علبة الياوت طبيعي وزدت لها شوية مايونيز. درت هنا دبس رمان ولا ديروا معلقه صغيرة العسيله، شوية الملاح، شوية فلفل احمر مكسر، شوية ciboulette، حشيش مجفف، شوية زيت زيتون، وشوية الخل ولا ليمون، وشوية فلفل كحل. لقيت خمتي yaourt nature، مايونيز، شوية فلفل يارز زكواغ اكو فليفر كان اكو شوية الحشيش يقورن، شوية الخل نار القارص، زيت الزيتون. دركا تخلطوا كلشي تساوينت كلش، تفرغوا شوية في الخضرة تخلطوها مليح وشوية تخليوها للديكور. لقيت تخلطت شوية الخضراني شوية تجمت اتديكوري متديس. دركا راني نخلط كلشي يا الحباب. لازم تقطعوها هكا الخضرة شوية شوية، تقطعوها هكا شوية شوية، تكوبي متكا مليح، تخلطوها. ما نقدروا حتى نديروا الفيديو والله العظيم، الولاد راهم يعيطوا. هنا طيبت مقارون، هذه المقارون شريتها في الكارفور، كاين بزاف اللي سقسوني وين شريت المقارون هادو ال coquillages شريتهم magasin كارفور. طيبوها هكا شوية زيت والملاح، ما لازمش طيبوها مليح مليح، لقات سبومت مليح مليح السفمت دي كارفور. دركا راني نعمر كاع حبيبات هادو تاع مقارون. تقدروا ديروا في الداخل كشويه fromage كيري ولا كيما تحبوا. دركا راني نعمرهم كاع هكا نخليهم في الطبسي التقديم، تزين متضف سيني. جربوها يا الحباب ولا خرجت بنينه ما تندموش عليها. كاينه même الوصفة الاخرى تعمروهم هكا باللحم مرحي ديروها في ال four، كاين بزاف الوصفات. هذه الخطرة درتهم هكا، الخطرة الثانية نديرهم طريقه الاخرى. هاوليك درك نكمل نعمر كاع المقارون تاعي les coquillages ولا كيف كيف. الوصفة هذه هايلة، تقدروا ديروها في رمضان كي عندكم الضياف. درك تزينوها هكا بالحبيبات طوماطيش ولا زيتون كما تحبوا، تزيين حسب الرغبة. تديكوري تاع tomates cerises. درك راني ندير شوية صلصه في الفوق، السانوت شوية la sauce ني دجمتكني. ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه، نتلاقاو في الوصفة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله كنت تعجب la recette النظام انا مريدي la recette النظام ما يا ربي. ما تنسونيش les likes نتاعكم. الى اللقاء.